وينها؟ تنزل. بابا وينه؟ بابا وين؟ زين انت شو مدريك انه هو بالسجن؟ لأنه أنا انت شفتيهم؟ شو وقت شفتيهم؟ من قبل يوم ماما. شفتي قبل يوم ماما؟ شفتي وياها بالسجن؟ هسه تجيتي هنا بالدار؟ شلون دار حلو؟ الدار حلو ولا لا؟ إيه. بابا وينه؟ زين ما عندنا اخوان. عندي واحدة بس ويا أمي والباقيين بيبيتي. ليه؟ وينها؟ تنزل. تنزل. سرقنا؟ السرقة؟ منو سرق؟ أني. منو؟ أني. ليش سرقتي تلفون؟ لأن كانت أمي محتاجة فلوس. شنو؟ لأن كانت أمي محتاجة فلوس. فسرقتي. مال من هذا التلفون اللي سرقتيه؟ مال المحل. مال المحل؟ شو مال المحل؟ ضايجة من المحل انتي؟ بابا وينه؟ بابا. زين لزمي المايك، لزمي، لا تبكين، ما تبكي، لزمي، سأليني اني. انت ما اقدر تبكي، سأليني الي. شو تسأليني؟ سأليني يلا، لا تبكين. شو ما زين اكو وحدة هيك لابسة فستان حلو تبكي؟ انت تبكين لانه انت سرقتي؟ ليش؟ ندمت. شنو؟ ندمت. بس احنا كنا نغلط، مو؟ يعني أنا شلون أحكي يا مريم ودموعها وامسح دموعها؟ والله ليش نمسحها بهذا الفستان الحلو؟ بس احنا مو كنا نغلط؟ منو بينا ما يغلط؟ بلو أمك عود إنه هي قالت لك؟ إيه، بلو أمي وأبوي وأختي. وهم قالوا لك لو لا؟ أنا مش هم ما قالوا لي، بس أنا رحت أخذتها. انتي أخذتيها ماما كان ما عندها فلوس حتى دا تساعديها؟ ها؟ ومنو عرف إنه انتي اللي ماخذة الموبايل؟ شلون عرفوا؟ أكو مرة كانت لازمة عربانة فشافتني، بعدين لما تراجعت، بعدين لما شدت طلع قاعدة أطلع كان أمي لحقتني فهي اشتكت. شنو كانت محتاجة ماما؟ كانت محتاجة فلوس. شو تسوي بيها؟ كانت لأن ما كان عندها فلوس فكانت عليها يعني ديانة. ديون مطلوبة حبيبتي، وانتي تشوفين الديانة يجون على ماما؟ رحتي طبيتي المحل اخذتي موبايل حتى تبيعي لو حتى تنطيهم اياه؟ حتى تنطيهم اياه. ايش يبيعوا ويشتروا؟ يبيعوا ينطوا الفلوس للدين؟